صباح الخير او مساء الخير. مش عارفه ابتدي الفيديو ازاي من صباح الخير او مساء الخير عليكم. اخباركم ايه؟ وحشتوني. اعرف نفسي الاول للبنات اللي اول مره تتفرج عليا. انا مروه يحيى، انا ميك اب ارتست مصريه، والنهارده احنا هنعمل اللوك ده مع بعض. طبعا اللوك اللوك تقيل المره دي وجديد. حابه ان انا اعمل لكم حاجه، فاهمين؟ حاجه اللي هو جديده، تكنيك جديد، خطوات جديدة، ألوان جديدة، عشان نحتفل مع بعض بعيد ميلادي. يس، عيد ميلادي النهاردة. يعني الفيديو هينزل مش في يوم عيد ميلادي، أنا عيد ميلادي عدى، بس أنا ما قدرتش إن أنا ما احتفلش معاكم. قلت لا يمكن ده أول عيد ميلادي يعدي عليا بعد ما فتحت التشانل، فقلت لا أنا عايزة أحتفل معاكم وأعمل لكم لوك يكون مفاجأة ليكم في يوم زي ده. فيا رب فعلا يكون اللوك مفاجأة ليكم ويكون سهل عليكم وتستمتعوا بيه وتتعلموا منه حاجة جديدة. وبس هو ده لوك عيد ميلادي. ولو انتي حابة انك تعرفي اتعمل ازاي كملي الفيديو معايا. وانا اصلا ما كنتش هصور، يعني انا قاعدة بلعب كده ولسه ما استقريتش على اللوك، بس حسيت ان هو طلع حلو في العين دي، فقلت اصور واخد رأيكم. ينفع اللوك ده احتفالا بالعيد ميلاد. اوكي، هعمل معاكم العين التانية دي والبيز اللي هو البرودكتس اللي اتحطت على الوش زيها زي الفيديو اللي فات. هحط لكم هنا اللينك. وقبل ما نبتدي، اللانسز بتاعتي هي من ديسيو، درجتها ريبال جراي. طبعا هو اللوك ده بالنسبة لي ابيت ارتستيك، يعني اللوك فني اكتر، في تفاصيل شغل اكتر، محدش يحطه في مناسبة او كده، بس انا حسيت ان هو لايق مع المود بتاع اليوم، لايق مع اللي بيحصل هنا. وحبيت كمان النهاردة اللي انا البس طرحة لونها يبوب اوت شوية كده، علشان شايفين دي تبقى ماتشنج مع دي، وهنحط روج يبقى ماتشنج معاهم. بس فيلا بينا نبتدي العين التانية. اول حاجة خالص انا حطيت هنا كونسيلر من ميبيلين ايج ريوايند، وثبت بلوس باودر هدى بيوتي. وهنبتدي في العين. هستخدم النهاردة الباليت دي من كيلي كوزماتكس. وهناخد اللون البينك ده كأول لون ترانزيشن معانا في العين. وهبتدي فرشة بلاند كبيرة زي دي من دايموندز لاند، أقرب ما يكون لعظمة الحاجب. يعني شايفين عظمة الحاجب فين؟ دي تسيبوها فاضية وتحتيها على طول، ما تروحوش عند الكريس ده، تحت قوي بالنسبة لي. هتحطوا في المنطقة اللي ما بين الكريس وعظمة الحاجب. طبعا اللوك ده محتاج حد يكون عنده مساحة من متوسطة لكبيرة في جفنه، عشان يكون عنده مساحة يقدر يعمل كل الخطوات والتقسيمات اللي احنا عاملينها دي. اللون البينك ده خطير. بعد كده هاخد فرشة تكون بلند بس أرفع شوية زي دي من جيسب رقمها 227. وهاخد اللون ده من نفس الباليت، وابتدي احط اللون تحت البينك اللي احنا حطيناه بالظبط، بس مش تحتيه قوي، تحتيه ملي. كل الالوان دي انا عايزاها في المنطقة اللي فوق الكريس، عشان لما نيجي نعمل الكات دي بالكونسيلر تكون كلها فوق. بعد كده هنقل على بلند أصغر وأصغر. الفرشة دي من جيسب رقمها 244، وهستخدم باليت ريفيرا، وهاخد منها اللون البني المحرودة. تحاولي تعملي خط بالبني يكون اللون متركز فيه، وفي نفس الوقت الخط ده مش عريض، وفي نفس الوقت يكون واخد الشيب ده اللي هو بتاع الكات. يعني من هنا تنزلي بيه شوية في مقدمة العين، تطلعي بيه من النص هنا، تعملي الكيرف بتاعك، تنزلي بيه شوية هنا، بعد كده تطلعي بيه في الآخر تاني، تنزلي بيه في مقدمة العين، تطلعي بيه هنا، تعملي هنا كده نص دايرة، بعد كده تنزلي بيه في الجزء ده كده، تطلعي بيه من آخر العين. ده هيساعدك أكتر لما تيجي تعملي الكات. بعد كده ترجعي لأول بروش استخدمناها اللي عملنا بيها اللون البينك، وتبلندي كل حاجة مع بعض.
ادمجي كل حاجة. بعد كده وقت الكات بتاعت الكريس، هناخد بين بوت من ماك درجة سوفت اوكر، وعلى فكرة ده برايمر للاي شادو بتاع العين. وهناخد بالفرشة كده، دي فرشة كونسيلر من جيسب رقمها 233. بدأ انت عاملة العين دي يبقى لازم تمشي على التراك بتاع العين دي. احنا بادئين الكات دي من جوه، يبقى هنبتدي هنا برضو من جوه، وتفضلي تاخدي ستروكس صغيرة يعني شروط جنب بعضها كده، كأنك بتعملي نقط للخط اللي انت هتمشي عليه. تمام كده. بعد كده توصليها بقى بهدوء وبأعصاب هادية. في الطبيعي احنا المفروض بقى نملى كل ده بكونسيلر او بالاي شادو برايمر بتاعنا علشان نبتدي نهيئ الجفن تاني لكل اللي حصل هنا ده، بس انا اختصرت الخطوة دي لانها ملهاش لازمة خالص. انا حددت بس الكات نفسها، القطعة بالكونسيلر او بالاي شادو برايمر عشان يبقى اللون باين لي ابيض وسط البينك والبني اللي محطوط، فاقدر اشوف واعرف انا همشي على انهي خط. تمام. هبتدي بس ان انا ادمجه شوية كده بقطنة زي ما انتوا شايفين، يعتبر بشيل منه الزيادات بتاعته عشان كده ما تقلتش ايدي وانا بعمله. تمام اهو ده اللي انا عايزاه، ان يبقى فيه خط انا اقدر امشي عليه. هنجيب فرشة من جيسب رقمها 206 شكلها عامل زي كده بتاعت ايلاينر، وهناخد اي شادو اسود، اي اي شادو اسود عندك. انا هستخدم بتاع هدى بيوتي، لو لقيت الباليت اهو. انا هستخدم الاي شادو الاسود بتاع هدى بيوتي ده، تاخدي منه كده اوكي وتنفضي جامد جامد قوي. ليه؟ عشان ده اسود، وليه؟ عشان احنا عاملين البيز. وقبل ما هحط الاسود هاخد البنانا باودر، عارفين البنانا باودر من بناي، وهحطها تحت عيني. بعد كده بقى هناخد الاي شادو الاسود زي ما قلنا، وهنرسم ايلاينر عادي كاننا بنرسم ايلاينر. يعني يبقى في الاعتبار ان احنا عاملين العين دي، فانت لازم تمشي العين دي على تراك العين دي، ما ينفعش تمشيها لوحدها كده تبقى طايره مثلا ولا طالعه لفوق قوي، لا ناخد في الاعتبار ده وده. في طريقه سهله تسهل عليك الموضوع ده اكتر، تجيبي اي حاجه تكون رفيعه وماسكه نفسها زي ورقه الكوتشينه. انا ورقه الكوتشينه اما اظن جوه مش عارفه، مع المهم ان مش في ايدي دلوقتي. فانا هاخد دي العلبه بتاعه اللانسز بتاعه ديسيو. تمام. فانا هستغل ان الادج بتاعها شارب شويه واحطه كده اوكي، واقيس الاول ان دي زي دي، اعمل اللاين. وخلي بالكم انا مثبتاه كويس قوي على الوش. نايس. ايه رأيكم؟ دي تريك سهلة شوية. ورقة الكوتشينة هتكون احسن واحسن لان ورقة الكوتشينة برضو مش تخينة زي دي. اوكي. شايفين بقى الخط الابيض ده؟ ترجعي عليه بالاسود. النقطة بقى اللي هيتقابل فيها مع الخط الابيض هو ده اللي انت هتقفلي بيه الشكل النهائي. عارفين ان التكنيك ده او الاشكال دي في الايشادوز من اصعب الاشكال كتكنيك وكتنفيذ وكفكره وكبلاند وكل حاجه. التكنيك اللي انا مشيت بيه على العين دي مختلف تماما عن اللي انا بشرح بيه هنا. يعني انا عملت هنا كتدريب او اول مره اعمل الاي شادو ده، انا هعمله انا عشان لما اجي هنا اشرحه ليكم الاقي طريقه ابسط وخطوات احسن من الطريقه اللي انا مشيت بيها هنا فادها لكم. لكن لو كنت عملت معاكم العين دي كان في الاول هتحسوا انها صعبه جدا، لكن التكنيك ده اللي انا بقول لكم عليه اسهل بكتير بكتير بكتير. وبعد كده هنبتدي نملى الجزء اللي جوه ده كله ربعه بالاي شادو الاسود. لقيت فرشه حلوه قوي في جيسب برضو، هي المفروض انها للكونسيلر بس انتوا عارفين انا ما بستخدمش اي فرشه الاستخدام اللي مكتوب عليها، لازم نخترع. فدي رقمها 169. اوكي. ده شكل الفرشه. بصوا هي تخينه في نفس الوقت هي مدوره وفي نفس الوقت هي معوجه،
فهي فيها مواصفات كتير قوي، المواصفات كلها اتجمعت في ان هي تبقى perfect use او هتبقى الاستخدام الامثل ليها للجزء ده. وخلي بالكم كل مره بتاخدوا الاشياء الاسود بتخبطيها في الباليت علشان تنزل كل الزياده، عشان انتي اكيد ما عندكيش استعداد ان يحصل فول اوتس اي شادو اسود تحت عينك وانتي في المرحله دي من اللوك. محدش عنده استعداد للموقف ده، حتى لو انتي حاطه باودر. حرصي من اللوك ده. هناخد بقى الميك اب براش كلينر ونفتحها. اوكي، هنمسك الفرشه اللي احنا كنا لسه بنستخدمها دي وننضفها كده، بس مش هخليها فيها الاسود، بمعنى اصح خليها فاضيه، وابتدي امشيها على الخط ده عشان ادمج الاسود. ادمج الخط الاسود ما يبقاش شارب قوي كده، يبقى مدمج شويه زي ده. الميك اب تدريب والله. انا عملت العين دي بتكنيك تاني خالص متعب. العين دي منتهى السهوله واليسر. فبجد المكياج والله العظيم تدريب. اسمعوها مني، انا اختكم بحبكم، بقول لكم ان المكياج تدريب. بعد كده هترجعي للفرشه البلاند بتاعتنا المبططه شويه، ليمون جيسب اللي رقمها 227، وناخد اللون الهوت بينك من كايلي كوزماتكس اللي هو ده. هي الباليت البيجمنت بتاعتها حلوه، والبلاند بتاعها حلو، فيها فول اوتس شويه which is طبيعي. بصوا انا بحط البينك معوج نفس عوجة اللاين ده عشان يبقى متوازي مع الاسود. بعد ما حطينا البينك هناخد اللون اللي جنبه اللي هو اللي على نبيتي شويه وهحطه ما بين البينك وما بين الاسود. بعد كده هنرجع للفرشة البلند الرفيعة خالص من جيسب اللي هي رقمها 244، وهناخد الاسود بتاع هدى بيوتي ونرجع ندخله على البينك. تفضلي بقى تبني الاسود جوه على البينك عشان يديك اللوك ده. يبقى انت مخلية ربع العين الاخير كله اسود ولاين واحد بينك و3/4 العين سيلفر، وكل شويه تروحي وتيجي ما بين عينيكي علشان تتاكدي ان انتي ماشيه صح. وانا هسيب العين لحد هنا. دلوقتي هنفض تحت عيني بس، هشيل الباودر. ودلوقتي للستار معانا في الفيديو، الجزء اللي عجبني بصراحه الجلاتر الفظيع اللي انتوا شايفينه ده من براند اسمها جليتس اند جلام. شايفينه جليتس اند جلام ستوديو، بس هي رايح شويه عليه لانه عندي بقاله فتره. الدرجه اسمها بيور دايموند. في كل فيديو بقولها لكم ان انا هبكتب لكم كل حاجه انا مستخدماها تحت في صندوق الوصف بالعربي وبالانجليش. كل حاجه مستخدماها وكل حاجه استخدمتها بالذات في الفيديو ده اوف كاميرا قبل ما اطلع لكم، سواء على وشي حواجبي، كل حاجه هتلاقيني كاتبها لكم تحت في صندوق الوصف بالعربي وبالانجليش بالدرجات باسامي البراند. بصوا الجلاتر يا رب تكونوا شايفينه والفوكس مديله حقه. قلبي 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 في علبة، قلبي في علبة. اوكي، بس الجلاتر ده مشكلته ان الحبيبات بتاعته تخينة، والجلاتر كل ما حبيباته تخلط كل ما كان ثباته مستحيل على العين. يعني الجلاتر اللي بتبقى حبيباته اصغر وانعم بتحطيه من غير اي جلو يلزق معاكي. كل ما حبيباته تزيد كل ما كان ثباته على العين او قوته انه يهولد على العين بتقل، بتنعدم. الجلاتر ده حبيباته تخينه جدا، فنو واي ان هو يثبت على العين من غير جلو، لازم جلو. طيب هنعمل ايه بقى؟ هناخد الجلو ده بتاع نيكس، هو ده. باخد نقطه على ايدي، يعني حاجه بسيطه كده. اخد الفرشه دي فلات من دايموندز لاند وابتدي اخد من الجلو وابتدي اطبطب على العين. بعد ما طبطبنا الجلو نروح ناخد الجلاتر
الموضوع كبر منك يا ياسين. لما تيجي تطبطبي الجلاتر اتأكدي ان ضغطتك قوية شوية عشان تدخليه جوه الجلو والجلو يمسكوا على جفنك. هنا في تريك علشان اخلي الجلاتر لونه يتغير، ان انا بمكسه مع اي شادو. يعني معلش انا نزلت تحت الكاميرا اصلا ما كانتش جايباني، بعد كده خدت بالي ان الكاميرا مش جايباني. انا بعمل ايه؟ باخد الدرجة دي الاي شادو الابيض من باليت ريفيرا، بعد ما حطيت الجليتر بروح اطبطب الاي شادو فوق الجليتر ده، لو انت حابه ان انت تخلي لون الجليتر يبوب اكتر معاكي. بعد كده هنرجع تاني للفرشه المبططه شويه وناخد البينك ونبتدي نبلند الادجز بتاعت الجليتر والاسود مع بعض. We happy birthday to me. وبعد كده هاخد كومباكت باودر من ماك رقم NC25 NC35 whatever اللي عندك بالسبونج المثلثة، واجي هنا انضف اعمل خط حاد تحت الايلاينر علشان نرفعه اكتر. بعد كده هاخد اي فرشة بلند تكون فاضية وما شيلش الباودر، انا بعملها بلند بدمجها بس بعيد عن الخط الاسود. بعد كده وقت الكحل والايلاينر هستخدم ايلاينر وكحل هدى بيوتي. بعد كده هاخد الطرف التاني اللي هو الكحل ونحطه في العين من تحت على الووتر لاين. بعد كده هاخد الفرشة دي من جيسب الصغنطوطة دي، اوكي دي رقمها 306. مش هعرف اجيبها في الكاميرا قوي وانا برسم الزاوية دي، فممكن يظهر لك هنا اللينك ده هتلاقيني فيديو بشرح لك فيه الايلاينر وعاملة زوم ان على العين ودي فيها الNRV برسمها بالتفاصيل في الفيديو فهتستفادي منه كتير. بعد ما رسمت العين من جوه هاخد بقى الاي شادو الاسود بفرشة من جيسب رقمها 206. وايه اللي هيحصل؟ ان احنا هنبص فوق كده واكمل الخط ده من تحت العين، مجرد خط تحت الرموش. اوكي انا ركبت الرمش ده، عايزه اوريكم بس شكل العين. بصوا رموش الرمش ده رقم 27 من تاشي لاشي، وهو ده شكله بغض النظر عن الجلو اللي في ايدي. طيب انا ركبت رموش بس هسيب عيني ترتاح شويه، لازم هنروح على الروج. هاخد الدرجه دي من ميبلين سوبر ستاي انك رقمها 15 ودي اسمها لافر. بعد ما خلصنا الروج حطيت ماسكرا من فوق من تحت من ميبلين، وهو ده لوك النهارده. يا رب يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا بتركات جديده وخطوات جديده. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لي لايك على الفيديو وتكتبي لي بوزيتيف كومنت تحت وتعملي اشتراك في القناه وتدوسي على علامه الجرس عشان لما انزل حاجه يجيلك نوتيفيكيشن ان انا نزلت فيديو تقدري تتفرجي عليه دلوقتي. وبس. ولو عجبك الفيديو حبيتيه قوي قوي يعني ما تنسيش انك تشيريه مع صحابك. وهشوفكم المره الجايه ان شاء الله على الف خير، وهسيبكم مع الفاينل لوك. باي باي.